معقول تشرب من لترين ل3 لتر ميه ما بين الفطار والسحور وتقوم تاني يوم عطشان؟ لان جسمك مش خزان، هو نظام متوازن بيحافظ على السوائل بدقه. يعني لو شربت كميه ميه كبيره مره واحده الجسم مش هيقدر يحتفظ بيها كلها وهيتخلص من جزء كبير منها بسرعه. السر مش في قد ايه، السر في ازاي. لما تشرب ميه كتير مره واحده نسبه الاملاح في الدم بتقل، فالجسم بيحاول يوازن ده، فالكلى بتتخلص من كميات الميه الزياده، فتدخل الحمام كتير عشان يقدر يوازن كميه الاملاح اللي موجوده في دمك. اذا التوازن اهم من الكميه. ميه واملاح وسكر واكل ومشروبات مش مضرين للبول. لو سحورك بقى مليان مقليات وسكريات وملح وكافيين عالي هتفقد سوائل اكتر تاني يوم حتى لو شربت ميه كتير. طب ليه بتحس بالعطش بدري؟ لان السكر العالي بيزود فقدان السوائل، الملح العالي بيسحب الميه من الخلايا، والكافيين مضر للبول، النوم القليل بيزود فقدان السوائل. العطش احيانا نتيجه لاختيارات كتير مش بس نقص الميه. ازاي تشرب صح في رمضان؟ قسم الميه على فترات، كل ساعه خد كوبايه ميه. قلل كمان من نسبه السكريات العاليه، ما تاخدش كميات ملح ومخللات كتير، وما تعتمدش على العصاير كمصدر اساسي للميه. محتاج توفر للميه بيئه تساعدها تفضل جوه جسمك. طب ايه علاقه كل ده بالقلب؟ وليه مرضى الضغط والسكر محتاجين وعي مختلف في رمضان؟ وده اللي هنتكلم عنه الحلقه الجايه. يبقى فهمنا ان مش كل عطش معناه نقص ميه، احيانا بيكون فقدان توازن. وخليك فاكر جسمك دايما بيكلمك، تعال نتعلم نسمعه.